يابا السلام عليكم. شي اكيد انا متكلم عن مايك ظلم 60 7 الكوت يا بعد قلبي. شي اكيد نجيب لكم خضع هذا الفرق جلسة بعد روحي. هاي اطفال اللي شو اسمه هنا بعد روحي، فتحت بيه group، سويت له tag. جلسة، وينك؟ الله ماكو. هنا أنا بالله كم بصمة رقعته؟ يلا هو جا، واحد، اثنين، ثلاثة، هاي ثلاثة، أربعة، رابع بصمة هو اجى هنا ابن الذليل، خمسة، هاي ستة، أربعة. نايم بس keyboard، شوفوا هنا هذا نايم keyboard ابن الذليل. قلنا ستة، واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعة، 10، 11، 12، وهاي كسر مايك يا بعد روح ذا 12، وهاي كسر مايك، وهنا هو طفر. وين؟ هنا لقد غادر جلسة المجموعة يا بعد روحي، وهذا اخوي. هذا حسين العلي يا بعد روحي، الملقب حسوني روحي، وهذا هو الفرق حسابه. طبعا هاي العيون اخوي حسون كبير الكوت والحسن، وهذا هو الفرق ابن الفرح جلسة، هذا جلسة. فرق ذليل وين ما تلقونه رقعونا عليه بعد روحي والحسين، فرق حدث وذليل ابن ذليل. هذا حساب اكيد هسه اغير الصورة مال الحساب لانها طلعت عندي بيضة والنت عندي حاليا ضعيف. يلا double تشاو. شي اكيد اللي كان متكلم المتحدث على المايك ظلم 60 يا بعد روحي، هاي شي اكيد.